يا صحابي يا صحابي، اتفرجتوا في الفيديو اللي هبطت كاراتيه الايامات هذوما وانا ما تفرجتوش؟ كان تفرج دقيقة بركة هاك معايا. بالنسبة للي ما تفرجوش، trois étapes باش تتفرج. étape 1، عائلتك لازمها مش بحذاك وماذا بيك ما عندكش عائلة جملة. étape 2، لازمك 8 كيلو غبرة باش تعدي اللي باش تسمعه. étape 3، تليفونك و numéro الحاكم لازمو حاضر باش تشكي بهم وباش تشكي بروحك ويشكيو بينا احنا على المساطه اللي نعملوا فيها. لا العين. استنى خلينا نحي ال veste اخويا. يلا اجاك خلينا نتفرجوا. تفرج. شنو؟ هكاكا شكون اللي قلك الصوت اللي عملته مزيان؟ ما نعرفش خويا هكاك. اسمعيني كلينيك. لك شو حياتي؟ اول ما تبدا الغناء باش تقولي اه. لك والبارولات يعني؟ ودي انا parole باش تقولي اه تبدا تلنسى الغناء تعمل buzz. OK. كيف بعدتو؟ خليك توكل على وجهك. صحيح نتاع كهو يزيد باش يبدا الكليب يبعدني عايش خويا. تلم معاه تلم. فوتت الجول جول، فوتت الجول، حطيته فيه وعبيته، فوتت الجول جول. Impossible. جول فوتت الجول، حطيته فيك وعبيته. C'est quoi؟ فوتت الجول. رجعتني انا معلق في وسط غناية، نعتبرها غناية احنا، معلق في غناية كاراتيه كيما هكاكا، وشنو يوزع؟ شنو ايش معناه؟ شو يوزع؟ والمشكل انه ولات فيها برشلونة الحكاية. فتنا على الملعب نلعب مع برشلونة. برشلونة مبلك مرمزك ومخيبك امامستك فيه علاج. بجاه ربي خلينا نكملوا نتفرجوا. يلا. تجن جنونة. والسيد تفرج هاكا قال تجن جنونة تجن جنونة. أنا قبلت التحدي. جماعة الاوديو بدلوا لي ال rythme في راس الغناء، كمل ب rythme اخر معناها مش مشكل حتى مشكل. كلين كلين جد يوزع. يا ماما صحيت ماما هكاك ماما وزيدينا من زيد كتر. يلا نواصلوا نكملوا. آخر نلد تحداني غلبته، شكرا بكرا لعبته شكرا بكرا. ما البارح جيت بحذايا مريم للدار يا ودي شكلا بكلا لعب شكلا بكلا لعبته، حطيته فيه وعبيته، فوتت الجول، حطيته فيك وفيه. يما ياه يما ياه. Allez but casse-toi casse-toi. يما ياه يما ياه casse-toi. برافو صحيت هكاك. نسيتي الاه ويني؟ مش فهمنا في الاخر تقولي اه؟ مش قلت لك كثري من اه؟ I'm on my worst behavior. Don't you ever get it fucked up. Motherfuckers never loved us. يزي عاد امين عاد شنو يبرا كليب هكاك شنو المشكل؟ هاي تو نفسخوه الكليب، فسخوا بروفيلاتنا، تحب نحيو الانترنت من الدار normal مع ندغروه الراجل هذاك ندغروه.